نخش في الموضوع. الشركة قررت إنها تعمل فكرة إنتاج جديدة، إنها تدخل فكرة الريميكينج، اللي هو بناخد الأفلام القديمة ونعمل لها صياغة جديدة برؤية جديدة ونجوم جداد. طيب ليه نعمل كده؟ ده مفيش أكتر من الأفكار الجديدة. طب وايه المشكله؟ ما هوليوود طول الوقت بتعيد انتاج افكارها القديمه وبرضه بتقدم افكار جديده. تعال أسألك، إيه الفيلم القديم الحلو اللي أنت بتتفرج عليه ونفسك تعيده تاني؟ مثلا فيلم الناصر صلاح الدين، لو اتعاد بإمكانيات اليومين دول هيكون فيلم عظيم. أنا عايز أعمل فيلم لو بادجت، فيلم التكلفة الإنتاجية بتاعته بسيطة، ولما الفكرة تنجح نكررها. طب ايه رايكم في فيلم عائله زيزي؟ لما نلاقي حد في خفة دم فؤاد المهندس وروح وجمال سعاد حسني. ده جاي يقفلها يا ستي. طيب ايه رأيكم في فيلم في بيتنا رجل؟ اكسيدنت. هو ده راجل هربان من البوليس، بيروح عند عائلة يجلس عندهم يغير حياتهم. نشتغل على الفيلم ده، نروح نشتري القصة من أسرة إحسان عبد القدوس ونعمل لها رؤية جديدة. الفيلم ده هيكسر الدنيا. أو يمكن يكسر الفيلم الدنيا على رأس المنتج. في إعادة إنتاج الأفلام القديمة لا وجود للضمانات. هوليوود بعظمتها وضخامة قدراتها الإنتاجية لديها قائمة أفلام مفضلة لا تمل من معاودة إنتاجها، لتصيب أحياناً وتخيب أحياناً أخرى. منذ صدور النسخة الأولى في عام 1935 قدمت رواية تشارلز ديكنز الشهيرة كريسماس كارول أو ترنيمة عيد الميلاد 7 نسخ كانت متفاوتة النجاح. ورواية ديكنز الأخرى Great Expectations مثلها مثل أفلام جين إير، روبن هود وأوليفر تويست، قامت هوليوود بتقديمها 5 مرات حتى الآن. Keep still, you little devil, or I'll cut your throat. وإن كنت تظن أنك لن ترى المزيد من النسخ، ربما تحتاج إلى أن نذكرك بالأفلام التي لا تكف هوليوود عن إعادة إنتاجها. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. أحياناً تقع في حب قصة تراها على الشاشة لدرجة أنك تفكر في إعادة إنتاجها بدلاً من الاكتفاء بمشاهدتها فقط. هذا بالضبط ما فعله 3 مراهقين في ولاية ميسيسيبي، حيث عملوا منذ سنة 1982 حتى 1989 على محاولة إعادة صنع فيلمهم المفضل Raiders of the Lost Ark، مصرين على إنجاز نسختهم الخاصة من الفيلم. وهو ما قام به لكن بشكل احترافي المخرج غاس فان سانت، حين قرر عام 1998 تقديم نسخة طبق الأصل لكن ملونة من فيلم سايكو للمخرج ألفريد هيتشكوك، حتى أنه التزم بمدة التصوير الفعلية للفيلم الأصلي والبالغة 6 أسابيع، لكن تجربته لم تلق نجاح سايكو الأصلي. لكن الدوافع الفنية وحدها لا تكفي، ولذلك تبقى الرغبة في الربح السهل من أبرز أسباب إعادة إنتاج الأفلام. فالمنتجون بعقولهم النيرة يتصورون دائماً أن ما نجح مع الجمهور مرة يمكن أن ينجح 1000 مرة، والغريب أن الجمهور غالباً ما يؤكد ذلك الظن. The winner is Miss Vicky Lester. فيلم ستارز بورن يعد من الأدلة الواضحة على الهوس الهوليوودي بإعادة الإنتاج طمعاً بالربح، فقد قدم حتى الآن 4 مرات. كانت النسخة الأولى في عام 1937 لتتوالى بعدها نسخ ملتزمة جميعها بالقصة الأصلية في عام 54 76 وأخيراً في 2018. Mr. Libby, I'm Esther Blodgett. Miss Fusel. Glad to have you with us. Well, it certainly is a thrill to be here. فنان تتراجع مسيرته المهنية بسبب إدمانه على الكحول.
يلتقي بفتاة موهوبة جداً، وبعد أن يقع في حبها ويساعدها على النجاح يرتبطان ببعضهما. لكن المعضلة في الفيلم تكمن في حقيقة أنها كلما ازدادت شهرة البطلة كلما خفت نجم الفنان في المقابل وتدهورت أحواله، لتسوء الأمور بينهما كثيراً. I brought my scrapbook along in case Would you care to say hello to the big boss? That's the usual procedure. Oh, Come on, I'll take you over to him. fine. Maybe the only chance you get to meet him. Maybe even cried for you. I know, but If I knew it would be the last time. في النسخة الأخيرة تدارك المخرج برادلي كوبر بعض الأخطاء في النسخ السابقة، فالعلاقة بين البطلين لم تكن باردة كما جاءت في الفيلم الأول، ومدة الفيلم لم تكن طويلة أكثر من اللازم كما كانت في الفيلم الثاني. وحاول كوبر أن يسلط الضوء على شخصيتي الفيلم على السواء دون أن يتم التركيز على البطلة أكثر من البطل كما حدث في النسخة الثالثة. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time. I just want to take another look at you. Broke my heart in two, trying to save a part of you. ألقى الفيلم الضوء على الجوانب الشخصية للبطلين بشكل متساو، وأسهم مع الأغاني الجميلة للبطلة ليدي غاغا بإنجاز نسخة جذبت جمهوراً جديداً وحققت إيرادات بلغت 435 مليون دولار أمريكي، مما خيب توقعات محبي النسخ السابقة. وهذا ما يحدث في كل مرة تقوم فيها هوليوود بإعادة إنتاج أحد أفلامها المفضلة. لا أحد يرفض أن يحقق فيلمه الربح طبعاً، لكن أحياناً إعادة إنتاج بعض الأفلام تكون مدفوعة برغبة فنية بحتة في التفوق على النسخ القديمة. فهيتشكوك أراد بشدة أن يتفوق على نفسه حين أعاد تقديم فيلمه The Man Who Knew Too Much عام 1952، أي بعد مرور 22 عاماً على صدور النسخة الأصلية. اعتبر هيتشكوك أن النسخة الأولى للفيلم كانت نتاج عمل هاو موهوب، لذلك أراد أن يصنع نسخة جديدة برؤية المخرج المحترف. حافظ هيتشكوك على حبكة القصة الأصلية، لكنه غير موقع الأحداث من سويسرا إلى المغرب مستعيناً بالنجمين دوريس داي وجيمس ستوارت. في هذا المشهد يبدو لنا الفارق واضحاً بين النسختين. في النسخة الأولى كان المشهد بلا حوار على الإطلاق، نرى البطلة وهي تعبر عن مشاعر القلق خلال انتظارها لحادثة الاغتيال المتوقعة. أما هنا فيدور حوار، لكننا لا نسمعه، لأن هيتشكوك في هذه النسخة استخدم الأوركسترا كبديل لنفهم كل ما يدور في الحوار دون أن نسمع منه كلمة واحدة. فكرة بسيطة استغرقت 22 عاماً من الاحتراف لكي ينفذها هيتشكوك بهذه البراعة. Tale as old as time, true as it can be, barely even. تعد التقنيات الجديدة سبباً من أسباب إعادة الإنتاج، ولأنه أكثرها تحقيقاً للربح جعلته هوليوود قبلتها، فلم تكتفي بأفلام الخيال العلمي والمغامرات، بل أعادت تقديم أفلام الرسوم المتحركة بتقنيات اللايف أكشن. في عام 1991 أنتجت هوليوود فيلم بيوتي أند ذا بيست بميزانية بلغت 25 مليون دولار أمريكي، ليحقق الفيلم أرباحاً تعدت 400 مليون. Tale as old as time, true as it can be,
barely even friends. Then somebody bends unexpectedly. وفي 2017 أعيد إنتاج الفيلم بنسخة حية من بطولة إيما واتسون، محققاً أرباحاً تعدت $1,200,000,000. انحاز الجمهور الجديد للفيلم لقدرته على تقديم القصة الخيالية بواقعية عبر التقنيات المبهرة المستخدمة، مما أغضب الكثيرين من محبي النسخة الأصلية. شجع هذا النجاح على تقديم المزيد من النسخ الحية لأفلام الرسوم المتحركة دون الاكتراث بالمتمسكين عاطفياً بالنسخ القديمة. عجلة التطور لا ترحم مشاعر الحنين. Small to say the least, both a little scared, neither one prepared. Beauty and the Beast. المخرج الشهير فرانك كابرا أعاد صنع 2 من أفلامه، فبعد 14 عاماً من عرض برودواي بيل لم يتخلص من شعور عدم الرضا عن الفيلم، فقرر تقديمه بنسخة جديدة بعنوان رايدينغ هاي. There you are. Okay, all made out, huh? Broadway Bill by Bernard Ginger out of Mary D. Well, at least he's bred for speed. Oh, he can scamper. وكرر هذا مع فيلم ليدي فريدي الذي أنتج عام 1933 معيداً تقديمه بعنوان جديد Pocket Full of Miracles عام 1961. لم يغير كابرا قصة فيلمه التي تحكي عن امرأة فقيرة تعيش ابنتها في إسبانيا منذ فترة طويلة. تخفي الأم عن ابنتها حقيقة ظروفها المادية الصعبة، بل وتدعي أنها أصبحت من أثرياء نيويورك، لكنها تفاجأ بأن ابنتها تبشرها بقدومها لزيارتها بصحبة خطيبها الإسباني الثري، فتستعين الأم بمساعدة شخص ثري سيء السمعة ليوفر لها كل ما تحتاجه لتجسيد كذبتها على ابنتها، ولكن ليوم واحد فقط. النجاح الجماهيري والنقدي للنسخة الأولى من فيلم كابرا جعل شركات الإنتاج ترفض رغبة المخرج في إعادة إنتاج الفيلم، لكنه أصر على ذلك واشترى الحقوق بنفسه وأسهم بإنتاجه مستعيناً بالنجمين باتي ديفيس وغلان فورد اللذين اشتعلت بينهما الخلافات أثناء التصوير قبل أن يصاب فورد ببعض الأزمات الصحية. ومع تفاقم المشاكل فقد كابرا سيطرته على الفيلم، مما جعل مدة النسخة الجديدة تزيد ب40 دقيقة عن النسخة الأصلية، فحقق الفيلم فشلاً ذريعاً مخيباً آمال كابرا، ليكون هذا العمل آخر فيلم روائي يخرجه وخاتمة حزينة لمخرج أروع أفلام هوليوود. مصير مشابه واجه تجربة إعادة فيلم The Vanishing للمخرج الهولندي جورج لويزر الذي أنتج عام 1988. فقد أعجب المنتجون في هوليوود بنجاح الفيلم في أوروبا، عارضين على المخرج تقديم نسخة أمريكية منه، حيث نرى كيف يواصل صديق مخلص البحث عن صديقته ل3 سنوات بعد تعرضها للاختطاف. يتابع الخاطف محاولات الصديق المضنية لإيجاد صديقته، فيقرر التواصل معه ليكتشف مدى استعداده للاستمرار في رحلة البحث عنها وأي ثمن يمكن أن يدفعه من أجل إيجادها. افتتن المخرج الهولندي بالعرض الهوليوودي، وهذا جعله يتسرع ويقع في الخطأ حين قرر تغيير نهاية الفيلم. فقد تصور أن الجمهور الأمريكي لن يحبها، مما أفرغ الفيلم من محتواه ومن مناوراته النفسية المثيرة، وبالتالي أصبح الفيلم مجرد فيلم رعب عادي. هذا التغيير أفشله تجارياً وعرضه لانتقادات لاذعة أكدت أن إعادة الإنتاج كانت خطأً فادحاً.
لعنة الإعادة أصابت المخرج النمساوي مايكل هانيكي أيضاً حين قرر عام 2007 إنتاج نسخة أمريكية من فيلمه المثير للجدل فاني جيمز بعد مرور 10 أعوام على صدور النسخة الأولى منه. كان هانيكي محبطاً من فشل فيلمه الأول في الوصول إلى الجمهور الأمريكي، لذلك وافق على إعادة إنتاج الفيلم باللغة الإنجليزية، واشترط على أن تلعب النجمة نعومي واتس دور البطولة ملتزماً بمشاهد الفيلم الأصلي حرفياً، ليعيد حكاية قصة زوج وزوجة وابنهما يذهبون في عطلة ويحتجزهم رجلان كرهائن ويجبرانهم على القيام بممارسات سادية عنيفة. استخدم هانكي في دعايته للفيلم العنيف عبارة تقول: كل من يغادر السينما لا يحتاج إلى الفيلم، وكل من يبقى يحتاجه. وفي الحقيقة لم يبقى الكثيرون، فالنسخة الجديدة لم تنجح جماهيرياً، بل وأثارت غضب أغلب النقاد الأمريكيين، وأصبح الفيلم الجديد نسخة باهتة من الأصلي. كانت هوليوود محظوظة جداً مع تجارب إعادة إنتاج أفلام أجنبية باللغة الإنجليزية. يأتي على رأس القائمة الفيلم الياباني 7 ساموراي للمخرج أكيرا كيوروساوا، المنتج عام 1954، والذي أعيد تقديمه سنة 1960 في فيلم اشترك فيه كبار نجوم هوليوود وحمل عنوان The Magnificent Seven. فبدلاً من مقاتلي الساموراي الذين يحاربون قطاع الطرق في النسخة اليابانية، رأينا فيلم ويسترن الذي يلعب دور البطولة فيه مسلحون مأجورون لحماية قرية مكسيكية من قطاع الطرق. لكن النجاح الذي حققته هذه النسخة لم يتكرر بنفس القدر مع تلك التي أنتجت عام 2016 من نفس الفيلم رغم تواجد دينزل واشنطن وكريس برات. هناك أيضاً تجربة إعادة إنتاج فيلم Infernal Affairs، فبعد تحقيقه لأرقام قياسية في شباك التذاكر في هونغ كونغ عام 2002 صدر منه جزئين، وهو ما أغرى المخرج الكبير مارتن سكورسيزي لإعادة تقديمه في نسخة لعب دور البطولة فيها جاك نيكولسون وليوناردو دي كابريو ومات ديمون، حققت نجاحاً جماهيرياً مرعباً نال على أثرها الأوسكار بعد طول انتظار. أكبر النجاحات التجارية كانت في إعادة إنتاج فيلم الرعب The Ring عام 1998، والذي أعاد قصة فيلم ياباني يحكي عن شريط فيديو ملعون تؤدي مشاهدته إلى الموت بعد أسبوع. قدمت هوليوود نسختها من الفيلم عام 2002 محققة نجاحاً جماهيرياً غير مسبوق، ولتدشن بعدها سلسلة أعيدت بها إنتاج الكثير من الأفلام اليابانية في نسخ هوليوود جديدة على غرار The Grudge, Dark Water, Pulse, One Missed Call, The Eye، والبقية تأتي تباعاً. بالله قل لي عادي تغش الكليونات متاعك؟ والله عيب. اغش حضرتك ازاي وانا اصلا ما اتفرجتش على الافلام؟ حضرتك طلبت مني فيلم لنجلاء فتحي ما تكونيش اتفرجتي عليه قبل كده، وانا خدتك عند ركن الافلام بتاعتها وحضرتك اللي اخترتي. وانت تعرف انه زوز افلام خدمتهم قبل فاتن حمامه؟ اذكريني هو نسخه من فيلم بين الاطلال، حب وكبرياء، نسخه من فيلم ارحم دموعي. انا ما استفدت حتى شيء، ضيعت وقتي بالفارغ، ما يهمنيش، رجع لي فلوسي. عماذي شنو احوالك؟ اهلا رقيه اهلا. هذا الشيء الطبيعي لما يحطوا شخص في مكان لا يفقه شيء عن اللي بيبيعه. لو كان عندك فكرة بسيطة عن مشوار نجلاء فتحي كان ما صار هذا كله، لأنها رقية بتحبها كثير. بحبها برشا. لعلمك الفنان نجلاء فتحي أعاد في السبعينات أفلام كثيرة للفنانة فاتن حمامة، غير النسختين اللي باعك إياهم الأفندي، منهم حب فوق البركان، أصلاً حب في الظلام، وأيضاً وداعاً للعذاب، أيضاً كان أيامنا الحلوة. طبعاً فنانة نجلاء فتحي تحب كثير الأفلام الجميلة، أيام الجميلة. أما سؤال، علاش عملت هكا؟ كانت تنجم تخدم أفكار جديدة وخرافات جديدة. هي اعترفت بنفسها بضعف هذه الأفلام. ليش؟ لأن هي كانت تعتبر نفسها طالبة في مدرسة الفنانة فاتن حمامة. تعالي معي. هذه نسختين جداد للفنانة نجلاء فتحي، حيعطيك إياهم عبود على حساب المحل عقاباً لجريمته. طب كويس والله اني ما اديتهاش الافلام اللي عادت فيها الشهيره ادوار بطوله شاديه، وضاع العمر يا ولدي اللي عادت فيه دور شاديه في المرأة المجهوله، ولا فيلم وصمة عار اللي عادت فيه دور شاديه في الطريق، ولا فيلم ليل وخونه اللي عادت فيه دور شاديه في اللص والكلاب. ده كان زمان عم ماضي قال لها تقتلني. علشان تعرف قيمتي. أنا عارف يا نور،
كنت هايلة. ظاهرة إعادة إنتاج الأفلام بدأت قبل نجلاء فتحي وشهيرة. بدأها المخرج هنري بركات حين قرر إعادة تقديم فيلمه أمير الانتقام، والذي قدمه سنة 1950 من بطولة أنور وجدي، وحقق نجاحاً ساحقاً، وأصبح حسن الهلالي أحد أبرز الأبطال الشعبيين في تاريخ السينما العربية. الأعمار بيد الله يا حسن، والأحياء لله. بعد 14 عاماً ومع نجاح الأفلام الملونة، قرر بركات إعادة تقديم فيلمه مرة ثانية في أمير الدهاء، وكان يراهن على نجاح الفيلم لدرجة أنه أنتج الفيلم بنفسه، وأسند دور البطولة لفريد شوقي الذي كان يلعب دور الشر في النسخة الأولى من الفيلم. لكن جمهور ملك الترسو، اللقب الذي كان يحمله فريد شوقي، لم يعجب بالفكرة، فلم ينجح الفيلم لا في دور العرض ولا في التلفزيون، لأن الأصل يكسب. ما تقولش الكلام ده يا حسن. ربنا قال في كتابه العزيز: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. كان حظ المخرج حسن الإمام أفضل حين قرر عام 76 إعادة إنتاج فيلم غضب الوالدين، الذي قدمه بالأبيض والأسود من بطولة محسن سرحان وشكري سرحان وشادية. وحضرتك جاي لي تحت من ملاء اللف، حاجة تكتب حاجة تعر، اخرس قطع لسانك. ليعيد إنتاجه في نسخة ملونة بعنوان وبالوالدين إحسانا من بطولة فريد شوقي وسمير صبري وسهير رمزي. ست الهانم مراتك جايه لي لحد هنا بالتشريفه بالملايه اللفه بتاعتها، حاجه تكسف حاجه تعر. لتحقق نجاحاً مماثلاً لنسخته الأولى. ليتوسع حسن الإمام في تجارب إعادة أفلام الأبيض والأسود مثل التجارب التي قدمتها نجلاء فتحي، وربما كان فشل هذه التجارب سبباً في رحمة السينما العربية من طوفان من الإعادات كان سيفسد أفلاماً لها ذكرى طيبة مع الجمهور، وهو ما تكفلت به المسلسلات بعد ذلك بجدارة. أنا الأستاذ محمود الدباغ من البوليس السياسي. أهلا وسهلا. حضرتك والد الأستاذ محي؟ أيوه يا فندم. وده الأستاذ محي مش كده؟ تمام يا فندم. وده الأستاذ عبد الحميد ابن أخو حضرتك، ولا أنا غلطان؟ لا مظبوط. طيب ما دام حصلنا الشرف بقى وتعرفنا ببعض، اسمحوا لنا نفتش البيت؟ إيه؟ علشان إيه؟ لا مجرد كده إجراء عادي روتين، لا أكثر ولا أقل. طيب ايه رأيكم في فيلم في بيتنا رجل؟ اكسيدنت، هو ده. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أنا الضابط محمود الدباغ من البوليس السياسي. يا أهلا وسهلا يا فندم، احنا في انتظار حضرتك يا فندم. المجرم اللي اسمه فهمي عبد العزيز مستخبي جوه، كان فاهم ان احنا هنخبيه من قبضة العدالة سيادتك. يا ريت كل الناس زيك. دي أقل حاجة نقدمها للبلد يا فندم. يلا بينا. والله خير ما عملت يا بابا، احنا مش ناقصين مشاكل ووجع قلب. كات. حلو قوي يا حضرات. اللي بعده. ما سيتعرض له هذا النوع من التغيير من انتقادات لاذعة لإفساده الفيلم الأصلي لن يوقف صناع السينما حول العالم عن استثمار نجاح الأفلام القديمة. ففي فترة التسعينيات أعادت هوليوود إنتاج ما يقارب 189 فيلماً، أي بمعدل 19 فيلماً في السنة الواحدة. وفي عام 2004 أعادت إنتاج 30 فيلماً قديماً، ليزداد هذا العدد في العام التالي إلى 33 فيلماً. ومن يدري، ربما يرتفع هذا العدد في السنوات القادمة، وحده الجمهور من يستطيع تشجيع ذلك أو إيقافه، أو فلنكن واقعيين، يستطيع التقليل منه. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.